لكم الجو اليوم طاش حالات السماء ما شاء الله. يعني مش حالاته. وين راح نروح؟ وصلنا. زحمة ما شاء الله عشان اليوم السبت وعطلة. دور مصفى عليه. صفاتنا وفي شيرة فوقنا حق الظل. هذا عند الباب تشوفونه. خذينا التيكتس. وي بتطيح. يلا امشي. جميلة هذا كله أنا بنبر. قاعد يهاوش عند الهنود. الهنود قاعد يتهاوش. الهنود. أول شي طلع بوي هنا طاووس. ما شاء الله. في طاووس أبيض. حالاته. طاووس الأبيض.
خذوا مكاني. خلصت رحلتنا مالت الحديقة. وين قمر؟ ايه